لو انتي طالبة وعندك مهارات كويسة ده اللي هيخليكي تشتغلي مش لازم تكوني خريجة كلية. كل واحد شفته بجد هو كلية تانية خالص. انا كنت بقول لما اتخرج انا عايزة اشتغل في حاجة ليها علاقة بالديجيتال ماركتينج. اتمنى ان عاملين ايه. ناس كتير مؤخرا كانت بتسألني عن شغلي وانا بشتغل ايه وازاي اشتغلت وكمان ازاي لقيت المجال ده او ازاي اشتغلت في المجال ده وانا بدرس. فزي ما وعدتكم في اخر الفيديو ان انا هعمل قصدي فيديو هجاوب فيه على كل اسئلتكم عن الشغل واحكي لكم الموضوع من اوله لاخره بحيث ان يكون في مصدر واحد يفيدكم. ففي فيديو النهارده هحكي لكم على الرحله من اولها وازاي طورت نفسي لحد ما لقيت شغل في المجال ده او زي لحد ما اشتغلت في المجال ده. وكمان هجاوب عن اسئلتكم عن الشغل. اعتبروا القعده دي كاننا صحاب قاعدين قعده صحاب بنتكلم وبنحكي. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان نوصل 10,000 مشترك قبل نهايه السنه دي. يلا بينا نبدا. صحيح انا عندي برد فعذرا لو صوتي مش واضح. انا بس عايزه اعمل لكم الفيديو ده عشان انزله لكم على طول عشان انا وعدكم ان هنزله لكم على طول. فصوتي هيبقى مخنف شويه فعذرا. نيجي لأول حاجة أحكي لكم الموضوع الأول والموضوع أنا عملت إيه واللي حصل معايا والبقية هجاوبها على أسئلتكم. هنبدأ من الأول خالص. أنا بشتغل content creator. أنا الأول كنت بشوفها إن أنا شغالة content writer. خليني أحط المايك هنا عشان ما يلخمنيش وكمان عشان أنا أصلا مصوركم الفيديو ده قبل ما أروح الشغل. يعني بدأ الفيديو ده 7:15 فقدامي بجد ساعة وأمشي لأني بتحرك من البيت 8 عشان ألحق الشغل بتاعي. المهم أنا كنت باشوفها الأول إن أنا content writer بعدين لقيت إن الموضوع أكبر من إن أنا أكون مجرد content writer. لأ أنا باعمل حاجات كتير أو الjob description بتاعي كده. يعني أنا باعمل content strategy أو plan strategy. باشتغل على الbranding باشتغل على أفكار إعلانات. الموضوع أكبر من إن أنا بس مجرد إن أنا باكتب content. لأ هو الموضوع فيه أفكار فيه creativity. الموضوع يعني أنا باشتغل في مجال الdigital marketing أو social media marketing وده بصراحة أنا اللي كنت بافكّر فيه. أنا قبل ما أتخرّج إيه قبل ما أتخرّج دي؟ أنا لسه ثانوية عامة ما اتخرّجتش. بس أنا كنت دايمًا باقعد أتكلّم مع أهلي أو حد من قرايبي لمّا كُنّا نقعد اللي هو أنتِ عايزة تشتغلي إيه بقى وهتخشّي حتى لمّا التخصُّص هتخشّي accounting والّا business والّا إيه. فأنا كنت باقول لمّا أتخرّج أنا عايزة أشتغل في حاجة ليها علاقة بالdigital marketing. أنا عايزة أشتغل في المجال ده. كنت دايمًا باتكلّم في الموضوع ده. ده اللي أنا كنت عاوزاه حتى قبل ما أشتغل الشغلانة دي. وده اللي خلّاني أروح ناحية business لإن الموضوع مرتبط أكتر بbusiness عن accounting. أنا ما باحبش الaccounting بصراحة والبنوك والحاجات دي. أنا مش الاتجاه بتاعي. فأنا كنت حابة أشتغل في مجال الmarketing عمومًا. فأنا الموضوع بدأ معايا إني بدأت أشوف كورسات وأي حاجة ليها علاقة بالمجال ده عمومًا. في الأول كنت تايهة. طبيعي جدًا، طبيعي جدًا. حتى دلوقتي أنتم كمان هتكونوا في الأول تايهين ما كنتش عارفة أبدأ منين. بس أنا أخدت قرار وقررت إن أنا خلاص أنا هاشوف كورسات متعلقة بالمجال ده عشان أنا عارفة أنا عايزة الاتجاه ده فأنا هاروح له. فخلاص أنا عارفة إن أنا هاروح له بعد الجامعة كمان. فأنا أوكي أنا هاقعد أشوف كورسات عن الموضوع ده. وبعدها بدأت أطبّق على نفسي. وبعدين اكتشفت إن أول ما اشتغلت يعني إن أنا الكورسات والمهارات اللي عندي دي هي اللي خلّتني أشتغل. مش أنا خريجة إيه أو مش لازم أكون خريجة كلية معينة عشان أشتغل الشغلانة دي. بمعنى إن أنا أول ما اشتغلت ما فيش حد شُفته في المجال ده عمومًا خريج كلية معينة. يعني أو خريج مثلًا business أو خريج مثلًا كلية تجارة business. لأ كل واحد شُفته بجد هو كلية تانية خالص. لحد دلوقتي بجد اللي شُفتهم في المجال ده ما فيش حد فيهم من كلية معينة. كله من كليات مختلفة. وكمان مش شرط إن أنتِ تكونوا خريج. يعني أنتِ لو أنتِ طالبة وعندِك مهارات كويسة وعندِك معرفة شُفتِ كورسات مارستِ الموضوع ده اللي هيخلّيكِ تشتغلي مش لازم تكوني خريجة كلية. بس لازم لو هو من office فيه مواعيد معينة لازم المواعيد المعينة دي تكوني ما عندكيش جامعة فيها. يعني الجامعة مش عاملة لِك مشكلة. الحضور والغياب في الجامعة ده مش هيسبب لِك مشكلة في الشغل فتعرفي تشتغلي. أو مثلًا في ناس كتير بتشتغل remotely من البيت عادي برضه. يعني على حسب إيه أكتر أو إيه اللي بيناسبِك أكتر. فأنا دلوقتي باقول لكم كل اللي شُفتهم شغالين في المجال ده لحد دلوقتي اللي هي الفترة يعني فترة مش كبيرة برضه. بس أنا كل اللي شُفتهم كلياتهم في اتجاه تاني خالص. يعني اتجاه تاني خالص ما لوش علاقة أصلًا حتى بالmarketing. فكل اللي أنا شُفتهم هم اشتغلوا على نفسهم شافوا كورسات حاولوا يطوّروا مهاراتهم حاولوا يشوفوا مصادر تساعدهم إنهم يتطوّروا. زي برضه ده اللي أنا برضه عملته. هو كلنا عملنا كده. فاللي ساعدنا كلنا
هي الكورسات بصراحة، أو حد مثلًا علّمنا، بس أنا مثلًا باتكلّم عن تجربتي اللي ساعدني الكورسات، هي ما كانتش مجرّد نظري، هي كانت كمان عملية، كل مرّة باخلّص course باحس إن في حاجة جديدة اتضافت لي، باعرف أطبّق أو باحس إن أنا هاعرف أطبّق على طول، وده خلّاني أبني ثقة في نَفْسي وأعرف إني أقدر فعلًا أشتغل في المجال ده. في الأول كنت باقعد أدوّر على أي course أتعلّم فيه، أي حاجة بقى يالّا ادّوني كده أي حاجة، أي مصدر أوكي أنا تمام، أنا معاكم. بس اللي عجبني أكتر كان أكتر مصدر عجبني يعني بصراحة كان ينفع اللي عجبني فيه إنه مثلًا الكورسات هناك واضحة ومرتبة وسهلة لأي حد لسه بادئ. أنا كنت باسمع الناس ساعات بيتكلموا عن الbranding والسوشيال ميديا، بس كنت ساعات بابقى مش فاهمة أي حاجة، بس بعد ما شُفت ينفع بصراحة فهمت الصورة الكاملة وبقيت عارفة أبدأ منين. بعتّ لينفع على فكرة وقُلت لهم sponsor me please sponsor me. أكيد ما قُلتلهمش كده، بس قُلت لهم إن إحنا ممكن نشتغل سوا ونcollaborate لإني عندي فكرة ومش عارفة إيه. ما ردّوش عليَّ. ينفع أنا ما كنتش هاقول، بس لأ بصراحة أنا باقول لكم ده لإن ده حاجة فادتني وأنا عايزاكم أنتم تستفادوا، حتى لو هُم ما ردّوش عليَّ، بس قشطة يعني تمام، ده حاجة ليكم يعني، طالما حاجة هتنفعكم أكيد هاقولها لكم. ده أكتر مصدر يعني حسيت إن المصدر ده فادني بصراحة. حتى هُم عندهم مجالات كتير أوي، يعني هو حتى لو مثلًا لو مش marketing أو social media marketing أو social media ads، يعني أي حاجة في المجال ده، في مجالات تانية كتير عمومًا. سامعين صوت العصافير؟ المهم في الفيديو اللي فات قُلت لكم تكتبوا لي أسئلتكم عن الشغل، وفعلًا لمّيت كل الأسئلة دي النهارده، هاجاوبكم بقى على الأسئلة وأشوف أنتم محتاجين تعرفوا إيه بالضبط عشان أعرّفكم، وهاجاوبها عليكم. أول سؤال من شهد: هيتم الانتظار، محتاجين بس نعرف إزاي نطوّر نفسنا عشان نلاقي فرص شغل كويسة، وخصوصًا أنا تانية وأنتِ شجعتيني أدخل إدارة أعمال زي ما أنا حابة، فمحتاجة بس أعرف إزاي أطوّر نفسي لده. الفيديو عسول، باحبِك جدًا، جدًا. أنا كمان باحبِك جدًا، جدًا، جدًا يا شهد. I love you more. بُصّي يا شهد، أنا هاقول لِك حاجة أنا كنت محتاجة أسمعها وأنا أول ما دخلت الجامعة برضه. استغلّي وقت الجامعة ده في إنِّك تشوفي أي حاجة هتفيدِك إن أنتِ تشتغلي في الحاجة اللي أنتِ عايزاها، أو تبقي في المكان اللي أنتِ عايزاه. أي مصدر تعلُّم شوفيه. كنت دايمًا باسمع اللي هو من ناس كتير حواليّا وخصوصًا يعني كانوا في سِنّي يقولوا لي: "لأ، ما تشوفيش حاجة ما فيهاش شهادات في الآخر، أو ما تتعبيش نَفْسِك في حاجات ما فيهاش شهادات في الآخر." هو الفكرة مش في كده، الفكرة إن أنتِ مش لازم يكون معاكِ شهادات كذا عشان تكوني مأثبتة أو تثبتي إن أنتِ خدتِ كورسات في كذا، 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 كذا. لأ، هو دماغِك هو اللي هيثبت إن أنتِ عندِك المهارات دي، وإن أنتِ شُفتِ كذا وكذا وكذا، وإن أنتِ اشتغلتِ على نفسِك وطوّرتِ نفسِك، وانخرطي في المجالات دي. اعرفي ناس كتير في نفس المجال اللي أنتِ عايزة تشتغليه. لو مثلًا marketing، انخرطي مع ناس هُم شغالين في المجال ده، وتابعي كتير أوي الشركات اللي ليها علاقة بالمجال ده، بحيث إن أنتِ أول حاجة، واقعدي شوفي كورسات كتير، بحيث إن أول فرصة تيجي لِك، أي حاجة تلاقيها قدّامِك، أي فرصة تلاقيها قدّامِك قدّمي، وعادي تترفضي، عادي، مش هيحصل حاجة يعني. وما تحطيش في دماغِك إن أنتِ لأ، أنا لسه ما اتخرجتش، مثلًا هيبصوا لي نظرة اللي هو أنتِ لسه صغيرة. لأ، ما تحطيش في دماغِك ده خالص. بس هُم لمّا يشوفوا دماغِك حلوة قد إيه، creative قد إيه، شاطرة قد إيه، فخلاص وعندِك مهارات إيه، خلاص هُم هيقبلوا بيكِ. مع إن برضه عشان أنتِ طالبة بيدوكِ salary قليل، بس مش مشكلة، إحنا بنكسب experience، بنتعلم. فكرة كمان إن أنتِ بتتخرّجي في سوق العمل ده مش سهلة خالص، ولمّا تدخلي فيه من سِن صغير ده هيفرق معاكِ جدًا لمّا تتخرّجي، هيضيف لِك بجد لمّا تتخرّجي، هتفهمي كلامي ده بعدين. إزاي قادرة توفّقي بين الجامعة والشغل؟ هاقول لكم. أنا جامعتي يا جماعة ما عنديش مشكلة في الغياب والحضور، لحد دلوقتي، يعني لحد دلوقتي ما عنديش مشكلة في الغياب والحضور، يعني أنا ما عنديش درجات على الحضور أو الغياب. فأنا باعمل إيه، أنا شغلي من 09:00 ل17:00 وعندي يومين بس حضور في الجامعة، فأنا باخد كورسات أونلاين للمواد اللي عندي في الجامعة، لمّا باخلّص شغل باجي أشوفها. لكن لو عندي بقى اللي هو لازم أروح أحضر، يعني في أيام بابقى خلاص لازم أروح أحضر، اللي ممكن آخُد اليوم ده ممكن آخده remotely من الشغل وبعدين أروح الجامعة. فأنا بادير الموضوع ده حاليًا بالطريقة دي. I'm a big fan of your content and video بجد. شكرًا. أنا باحب الcomments دي أوي، باحبها أوي، شكرًا. هو ده مش سؤال بس أنا حبيت أقوله بصراحة يعني. اتعلمتيه إزاي، وأعرف إزاي إن الشغل ده مناسب ليّا، وإزاي أطوّر لغة الإنجليزي بتاعتي، لإن أنا لمّا بالاقي حد بيتكلم إنجليزي مش بافهمه باتكسف أقول له مش فاهمة. هاخد أول حاجة، اتعلمتيه إزاي، زي ما قُلت لكم أنا قعدت أشوف كورسات، وأعرف إزاي إن الشغل ده مناسب ليّا. أنا ما أعرفش أفيدِك أوي بصراحة إن أنتِ تعرفي الشغل ده مناسب ليكِ والّا لأ، غير لمّا تجرّبي.
هو بجد أنا ما باعرفش إن الحاجة دي مناسبة ليّا والّا مش مناسبة غير إن أنا أجرّب. أنا باجرّب الأول باشوف أنا تمام وحبيت الموضوع خلاص أوكي، أنا مش تمام لأ، لكن أنا مش هاعرف أقول لِك تعرفي ده مناسب ليكِ والّا لأ، غير أنتِ الوحيدة اللي هتعرفي تقرري لمّا تجربي. إزاي أطوّر لغة الإنجليزي بتاعتي؟ لإن لمّا بالاقي حد يتكلم قدامي بُصّي هاقول لِك، حوطي نفسِك بالإنجليزي، مثلًا شوفي أفلام، اسمعي أغاني إنجليزي، اسمعي مسلسلات إنجليزي. أنتِ لمّا بتبقي متحوطة بيه هتلاقي نفسِك برضه اللي هو بتلقطي، تعرفي حاجة هنا، تعرفي حاجة هنا. يا سلام بقى لو بتقري، بس الموضوع ده يعني عشان أنتِ لسه في الأول، كورسات أونلاين على يوتيوب كمان ببلاش، في كورسات كتير برضه مصادر تعلُّم الإنجليزي ببلاش. الموضوع ما فيهوش مشكلة والموضوع سهل. أنتِ بس حاولي إن أنتِ تستغني عن فكرة إن أنتِ لأ أنا مش باعرف بانكسف. حوطي نفسِك بالإنجليزي وبجد شوفي كورسات. هو لازم نبقى متقنين لغة إنجليزية مش كده، لأ مش لازم. متقنين لغة إنجليزية مش لازم، بس هو برضه ده هتبقى مهارة من مهاراتِك، أو حاجة تبيّن إن أنتِ فعلًا شاطرة، أو عندِك حاجات تميزِك أكتر في إنهم يقبلوكِ، حاجات كده يعني، بس مش لازم تكوني الإنجليش بتاعِك perfect برضه يعني مش لازم. باشتغل فين وهل الشغل بتاعِك محتاج ناس تشتغل؟ أنا باشتغل في شركة اسمها advanced marketing agency. هل الشغل بتاعي محتاج ناس تشتغل؟ لو أنتم graphic designer قدّموا، هُم محتاجين graphic designer اليومين دول. بس لو ظهر قدّامي حاجة تانية هاقول لكم. كالعادة أنتِ شكرًا. حد كاتب لي إذا الشغل من 09:00 ل17:00 متى الجامعة؟ إمتى الجامعة؟ الجامعة بعد ما باخلّص شغل. باجي بقى وباقعد أشوف الكورسات اللي عندي والمحاضرات اللي عندي أونلاين. لو أنا بادرس لغات أقدر ألاقي شغل كويس مثلًا في نفس المكان اللي بتشتغلي فيه. بُصّوا، الموضوع مش موضوع لغات، هو أنتم محتاجين تعرفوا أكتر. يعني أنتم لو مثلًا بدأتوا تشوفوا في المجال ده هتعرفوا إن أي marketing agency بيكون الjob positions اللي فيها مش محتاجة إن أنت تكون عندك لغة. لو بقى هي شركة مش بتتعامل مع عرب، فاهمينّي؟ يعني الclients بتوعهم مش ناس عرب. يعني مثلًا إحنا الشركة بتاعتنا الclients بتوعهم قطريين، فإحنا بنبقى محتاجين عربي وشوية إنجليزي، بس مش لازم تكوني لغتِك في الEnglish perfect. لو لغتِك في الإنجليزي حلوة فأنتِ تمام. بس أنا باقول لكم إن الjob position في أي شركة بتتعامل مع شركة مثلًا مصرية والعملاء بتاعهم مصريين أو عرب عمومًا، أنتِ مش محتاجة فيها اللغة، أنتِ بس محتاجة إن أنتِ تشوفي الjob positions اللي فيها إيه، إنه مثلًا account manager، HR، content creator، graphic designer. أنتم محتاجين تبصوا في البتاع ده عشان تعرفوا الjob positions اللي موجودة في أي marketing agency أو أي marketing company. How would you prefer accounting or business administration? I love you. Love you more. أنا قُلت لكم الموضوع ده قبل كده. أنا ما باحبش جو البنوك. أنا مش عايزة الاتجاه ده زي ما قُلت لكم. أنا حابة أكتر management administration. My favorite YouTuber. شكرًا سارة. الساعة دلوقتي داخلة على 08:00، فهاسيبكم بقى وأروح الشغل عشان ما أتأخرش. أتمنى إن يكون الفيديو ده فادكم، وأتمنى برضه إن كل اللي نفسه يشتغل في المجال ده يشتغل فيه، وكل اللي نفسه في حاجة يحققها. وأشوفكم الفيديو الجاي، ومتنسوش تعملوا subscribe عشان نوصل 10,000 مشترك قبل نهاية السنة دي. أشوفكم الفيديو الجاي. باي.